السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله حق في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه، وفي الجنة رحمته وفي النار سخطه وعذابه، وفي كل شيء آيته. وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلى الله وسلم عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلى الله وسلم عليه ما غرد حمام وطار، وصلى الله وسلم عليه عدد حب الثمار وعدد قطر الأمطار. أما بعد، حياكم الله في هذا اللقاء، ونشكر الله جل وعلا أولاً وأخيراً، ثم نشكر جمعية الدعوة التي نسقت هذا اللقاء في هذه الدقائق التي أسأل الله جل وعلا أن ينفعنا وإياكم بما نقول وبما نسمع، وأن يجعل أعمالنا وأعمالكم خالصة لوجهه الكريم. أيها الأحباب، نعيش في زمن أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم بأن في آخر الزمن فتن كقطع الليل المظلم، فتن عظيمة، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا قليل. والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن في آخر الزمن القابض على دينه كالقابض على الجمر من كثرة الفتن. ويقول صلى الله عليه وسلم في هذا البشرى العظيمة لمن استقام على دين الله سبحانه وتعالى، يقول عليه الصلاة والسلام: ستأتي أيام الصبر، أيام الصبر للمتمسك فيهن بما أنتم عليه، بمثل ما أنتم عليه أجر 50. قالوا الصحابة: منا أم منهم يا رسول الله؟ قال: بل منكم. أجر 50 للمتمسك في آخر الزمن على دينه، له أجر 50. قالوا: منهم أم منا يا رسول الله؟ قال: بل منكم، لأنكم تجدون على الخير أعوان وهم لا يجدون. ولذلك الفتن عظيمة، والإنسان لا يعلم ربما متى تأتي هذه الفتنة التي ربما تخرج من هذه الدنيا وهو ندمان. فالمؤمن حذر ويحذر، خاصة في عبادته وفي طاعته وفي المعاملة بينه وبين الله جل وعلا، ويجعل بينه وبين هذه المعاصي وهذه الفتن وقاية. عمر بن الخطاب رضي الله عنه في حديث الذي رواه أحد صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، قال: كنا عند حذيفة، كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، كنا عند عمر بن الخطاب، فقال: أيكم سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الفتن؟ قالوا: كلنا. قال: تقصدون فتنة الرجل في بيته وأهله؟ فتلك تكفرها الصلاة والصيام والصدقة، ولكن من سمع منكم حديث عن الفتن التي تموج كموج البحر. يقول: فأسكت الحاضرين كلهم، فتكلم أمير سن النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أنا يا أمير المؤمنين، أنا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه تعرض الفتن، كما قال صلى الله عليه وسلم: تعرض الفتن على القلوب عودا عودا، وفي رواية عودا عودا. عود من العيدان بعضها ببعض كالحصير. قال: تعرض الفتن على القلوب عودا عودا، فأيما قلب أشربها نكت فيه نكتة سوداء، وأيما قلب أنكرها نكت فيه نكتة بيضاء، حتى تكون على قلبين أبيض كالصفا لا تضره فتنة ما دام الليل والنهار، والآخر أسود مرباد كالكوز مجخيا، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. ولذلك الإنسان
كان النبي صلى الله عليه وسلم يستعيذ ودعوات في سجوده، والإمام ابن باز رحمه الله كان يقول: لا تترك هذه الدعوات في صلاتك، يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينه. ولذلك الفتن ربما تجلى الإنسان عن دين الله سبحانه وتعالى وهو لا يعلم. ورأيت أيها الأحباب في هذه الكلمة الموجزة أن نأتي بمشروع بين أيدينا بإذن الله، وهو مشروع ميسر، ومن وفقه الله جل وعلا وأعانه على هذا المشروع بإذن الله أن ينجو من الفتن، لأن النجاة من الفتن لها أسباب. أعظم أسباب النجاة من الفتن بعد توحيد الله جل وعلا وهي العلم الشرعي. العلم الشرعي يحصن الإنسان نفسه بالعلم الشرعي. الثاني العودة للعلماء الربانيين الذين ما عند الله سبحانه وتعالى يختارونه، علماء ربانيين تعود لهم كهيئة كبار العلماء، إذا حصلت الفتن يمين وشمال فلا تبتعد عنهم. الأمر الثالث وهو الاستقامة على دين الله جل وعلا، تستقيم على دين الله، وسترى في الآيات التي نقرأها بإذن الله جل وعلا ما هي الثمرات التي يجدها هذا الإنسان. فأقول يا أحبابي نبدأ في هذا المشروع وعلى بركة الله سبحانه وتعالى، وهذا المشروع سهل وميسر بإذن الله جل وعلا، وفيه وعد عظيم من رب العالمين سبحانه وتعالى، وهو الذي لا يخلف الميعاد. الهدف أن نخرج من هذه الدنيا وقد حمانا الله من الفتن، ونرجو ما عند الله وأن نكون من أهل الجنة. أما الدنيا وزخارفها ستبقى، ومتع الله بها الكافر والمؤمن والصغير والكبير والذي يستاهل والذي ما يستاهل. أما بالنسبة للدين فيختص الله عباد موحدين. فأقول يا أحبابي هذا المشروع الذي بين أيدينا والذي نقدمه الآن هو الاستقامة على دين الله. الاستقامة على دين الله. لماذا؟ لأن معنى الاستقامة على دين الله أن تحل ما أحل الله وتحرم ما حرم الله، وبينها الحلال والحرام أمور مشتبهات، فمن ترك المشتبهات فقد استبرأ لدينه. ولذلك يقول الله جل وعلا، يقول الله سبحانه وتعالى في هذه الآيات للمستقيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. احسبوا معي هذه الكرامات: تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. كم كرامة؟ 6 كرامات. ممن هذه الكرامة؟ من نبي مرسل؟ من ملك من الملائكة؟ من أحد من البشر؟ لا، من الذي خلقك وهو يعلم هل أنت فعلا مستقيم أم لا. لأن الإنسان يقول أنا مستقيم، ربما يربي لحيته وربما يقصر ثوبه وربما يقول، ولكن لا يستطيع أن يخدع رب العالمين جل وعلا، لأنه يعلم السر وأخفى. فمن استقام الاستقامة الحقيقية التي يريدها الله، قال جل وعلا: نزلا، هذه الكرامات نزلا من غفور رحيم. إذن هذه الكرامات ال6 لمن؟ الذين قالوا ربنا الله، يعني وحدوا الله، توحيد. لأن أعظم ما يهم المؤمن في هذه الحياة وهو التوحيد. إن الله لا يغفر أن يشرك به، ويقول الله جل وعلا لنبيه: لئن أشركت ليحبطن عملك. ولذلك الشرط الأول وهو توحيد الله. الذين قالوا ربنا الله يعني وحدوا الله في جميع أعمالهم، واتبعوا كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله، أحلوا الحلال وحرموا الحرام، هذا نسميه مستقيم. عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: الاستقامة أن تحل ما أحل الله وتحرم ما حرم الله وقتك كله، ولا تروغ روغان الثعالب. يعني في تام لك منهج، وفي الحجاز لك منهج، وفي السفر لك منهج، ومع الصيف لك منهج. لا لا لا، أنت تستقيم على هذه أمر الله، كتاب الله، سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، تحل ما أحل الله وتحرم ما حرم الله، فإنك ستتمتع بهذه الكرامات. متى تنزل هذه الكرامات يا أحبابي؟ متى تنزل هذه الكرامات؟ طبعا لكل منا ساعة محدودة،
وكتبها الله ووقتها الله، ولن تموت نفس قبل هذه الساعة. هذه الساعة المحدودة تأتي علي وعليك، تأتي على المسلم وعلى الكافر، تأتي على الظالم وعلى المظلوم، تأتي على الذكر وعلى الأنثى، كل بحسبه. هذا المستقيم تأتيه وهو في حالة من أعجب الحالات، من أعظم الحالات، من أطيب الحالات، لأنها استقام على دين الله سبحانه وتعالى، واستقام لله وفي الله، ويريد ما عند الله سبحانه وتعالى. فإذا جاءت تلك الساعة وتلك المنية وأصبحت الروح تستعد للخروج وملك الموت موجود، فتتنزل الملائكة. ما قال تنزل، وإنما إيش؟ تتنزل، تتتابع عليهم الملائكة، تتنزل عليهم الملائكة، لأن هذا المحتضر يخاف من ماذا؟ من تقصيره، يخاف مما هو مقدم عليه، يخاف من الأمور التي عملها. فتقول الملائكة: ألا تخافوا مما أنتم مقدمون عليه. لماذا؟ لأنكم مقدمون على من استقمتم على دينه، مقدمون على من تركتم حياتكم كلها له سبحانه وتعالى. أنت مستقيم، فلا تخاف مما أنت مقدم عليه، فأنت مقدم على رحمن الدنيا والآخرة ورحمهم سبحانه وتعالى. تمام؟ ولذلك يا أحبابي، امرأة فرعون يعذبونها في أشد العذاب وهي تضحك. يقول سلمان الفارسي رضي الله عنه، يقول: كانوا يعذبونها بحر الشمس ويجعلون صخرة على ظهرها، فإذا انصرفوا عنها أضلتها الملائكة وهي ترى مكانها وبيتها في الجنة فتضحك. قالوا: هذه مجنونة نعذبها وهي تضحك؟ لا والله، ما هي مجنونة، ولكنها رأت مكانها في الجنة أنساها هذا العذاب. ولذلك هذا المستقيم تأتيه الملائكة وتبشره بالبشرى الأولى: ألا تخافوا على ما أنتم مقدمون عليه، فأنتم مقدمون على رحمن الدنيا والآخرة، فيفرح. ثم تأتي الكرب الثاني عنده، يحزن على ماذا؟ على من خلف وراءه من الأولاد والبنات والدين والذرية والأمور كلها. فتقول الملائكة تنزل: ولا تحزنوا على من خلفتم وراءكم فإن الله كفيل فيهم. يظن بعض الناس يا أحبابي إذا جاء الموت وقالوا خلاص والله بيموت فلان، معه ذرية، معه أولاد، معه، والله الله المستعان. لا تحزن عليهم، لأن رزقك له خط، وكل واحد منهم رزقه له خط. والله الذي تكفل بهذه الأرزاق، والله جل وعلا ما خلق ذات كبد رطبة إلا تكفل برزقها سبحانه وتعالى. فربما واحد كان في فقر ولما مات استغنوا أهله من بعده، لأن رزقهم ما هم مكفولة بيده. هذا ليس رزاق، وإنما هو مرزوق مثلهم. تمام؟ فتقول الملائكة: ولا تحزنوا على من خلفتم وراءكم، فتنفتح سريره وينبسط. هذه بشارتين جته وهو في غرغرة الموت، وأولاده وبنيه وربما الدكاترة عنده، ولكنه يعني عنده يقين أن هؤلاء كلهم ما ينفعون بشيء، متجه اتجاه آخر. يشوف هو الموت، يشوف الملائكة أمامه. تمام؟ فإذا بشروه بالثنتين ذي ارتاح. ثم تأتي البشرى الثالثة، أسأل الله يجعلنا وإياكم والدين من أهل هذه البشرى. فتقول الملائكة: وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. عندها يستجمع وتجتمع هذه الروح المتفرقة في الجسد، وتجتمع وينبسط ويضحك. والله غسلنا في مغسلة الأموات شباب ورجال، والله يا بعضهم إني ظننت أنه حي وهو مبتسم ابتسامة كاملة. جاءت هذه المنية وجاءت هذه البشرى، ينبسط يفرح، كما قلنا في زوجة فرعون. تمام؟ يفرح وينبسط. يقول: فتجتمع هذه الروح ثم تخرج منه كما تخرج القطرة من في السقا. تخرج هذه الروح، جاءت هذه البشارات وجاءت هذه الكرامات. خلاص انتهت هنا البشارات؟ لا، أمامه قبر، أمامه وحشة، أمامه صراط، أمامه دخول إلى الجنة أو النار، يعني أمامه عقبات. فتقول الملائكة البشرى الرابعة، تقول: نحن أولياؤكم. إيش معنى أولياؤكم؟ هذه معية الله لعباده الصالحين. من كان مع الله كان الله معه. ولذلك الملائكة تقول: نحن أولياؤكم. بأمر من؟ بأمر الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد الله به خيرا عسله. قالوا: كيف يعسله يا رسول الله؟ قال: يوفقه لعمل صالح قبل موته ثم يقبضه عليه. ولذلك
الإنسان موفق، المؤمن موفق، المستقيم موفق بإذن الله جل وعلا، موفق أن يختمه الله ويختم له بعمل صالح ثم يقبضه عليه. فتقول الملائكة نحن معكم لا تخافون، في القبر نؤانسكم، على الصراط نحن معكم نعبر بكم الصراط حتى تدخلوا الجنة. معية الله لعباده الصالحين، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا بمراحلها، وفي الآخرة وفي البرزخ بمرحلته، وفي الآخرة بمراحلها. إذن هذه معية الله، وهذه البشرى الرابعة. ماذا تقول أو في تلك الساعة حينما يوضع ذلك الميت في قبره فتثبته الملائكة؟ يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ما هي الصورة التي ارتسمت في أذهاننا حول هذا الميت؟ كثير ما يبغى الموت، كل يخاف من الموت، وخاصة حينما ترتسم في أذهاننا الصورة الأخيرة لهذا الميت: شق في الأرض، تراب، فراشة تراب، غطينا عليه بالصبات السمنت ثم ردينا عليه التراب، وانتهت هذه المرحلة وهذه الصورة أمامنا بهذا الشكل. طبعا الإنسان له في فكره وفي عقله وفي تفكيره حد محدد لا يستطيع أن يتعداه، ولكن أعمال الغيب، الغيبيات، من منهج أهل السنة والجماعة الإيمان بها والتصديق بما جاء من عند الله ومن عند رسوله صلى الله عليه وسلم. إذا أخبر الله بشيء من الغيبيات عقولنا لا تصل إلى أن نصدق بها أو نكذب، نؤمن بأن هذه يعني غيبيات وحقيقة، ونؤمن بها وبما جاء من عند النبي صلى الله عليه وسلم. في الحديث الطويل حديث البراء بن عازب ينقض هذه الصورة التي أمامنا، ينقضها في الحديث الطويل. يعني من كان المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وأقبال على الآخرة، في آخر الحديث المؤمن هذا المستقيم الذي وفقه الله جل وعلا تثبته الملائكة فتأتي في قبره: من ربك؟ فيقول ربي الله. ما دينك؟ فيقول دين الإسلام. من نبيك؟ فيقول محمد صلى الله عليه وسلم. جاء يعني شيء وآمنت بما جاء به. تخيل وأنت باقي القريب عنده حول القبر، يسمع قرع نعال آخر واحد يمشي من عند القبر، ولكن في هذه الحالة يقلب الله هذا القبر كله والحالة كلها التي تصورها. ينادي مناد من السماء: أن صدق عبدي. طيب إيش المرحلة الآن؟ مرحلة التغير، خرجنا من الدنيا خلاص، بدأت مرحلة البرزخ، ولكن يدخل على مرحلة البرزخ بماذا؟ بوعد من الله وأمر من الله جل وعلا. ماذا يقول الله جل وعلا؟ أن صدق عبدي أفرشوه من الجنة. شفت الفراش اللي يبتفي في تراب؟ تغير النظرة. قال أفرشوه من الجنة. طيب والكفن اللي عليه؟ قال وألبسوه من الجنة ومدوا له في قبره مد بصره، وفي رواية 70 ذراعا. خلاص؟ لا، باقي فيه اللي أفضل وأطعم منها وأحسن منها. قال وافتحوا له بابا إلى الجنة. لو عمرت عمارة وبغيت تحط فيها مطل ولا شيء، تحاول أنه يكون على نهر ولا حديقة ولا بحر ولا شيء، بحيث كل يوم تطل تأمل عينك شيء يسرك. تمام؟ المطل حق هذا المؤمن المستقيم، المطل الذي للمؤمن المستقيم الذي وفقه الله واستقام حتى مات على الاستقامة، هذا هو المطل له حياته في البرزخ. يقول الله جل وعلا، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث، قال فيأتيه من ريحها وريحانها ويتلذذ في هذا المنظر العجيب، فهو في روضة من رياض الجنة حتى يلقى ربه سبحانه وتعالى. هذه كرامة المستقيم. طيب يوم البعث قال الله جل وعلا يدخل الجنة، وبعدها قال ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم، أي شيء تطلبه تجده. وغيرها يا رب قال ولكم فيها ما تدعون، ما تطلبون. حتى طلبات الجنة ما ترسل مرسول ولا ترسل من التطبيقات الجديدة ولا تشغل سيارتك وتروح تأخذ أغراضك أنت من البقالة ولا شيء. لا لا، الله جل وعلا ماذا قال في الجنة؟ قال قطوفها إيش؟ دانية. طلباتها تجي لعندك أنت كنت جالس جتك، وإن كنت واقف جتك، وإن كنت منسدح جتك. قطوفها دانية. أسأل الله للجنة لنا ولكم ولوالدينا أجمعين. ولذلك يا أحبابي، من عرف هذه الكرامات واستوعبها
وصدق وآمن، وحقا على كل مؤمن أن يصدق بكلام الله وبموعود الله وبما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيحل ما أحل الله ويحرم ما حرم الله، والمشتبهات يعود فيها إلى العلماء الراسخين في العلم، بإذن الله ينجو من هذه الفتن ويكون مستقيم، ويكون حاله حال الناس الباقين، يأكل يشرب يتمشى ينام يسافر يلعب كورة يروح يجي، ما في شيء. هذا المستقيم ترى ما تغير حاله وأصبح كأنه في علبة لا يأخذ ولا يعطي ولا يروح ولا يجي، لا، ولكنه قاد نفسه قيادة حكيمة، كلما رأى ما أحل الله تشبث به، ما حرم الله أبعد عنه، المشتبهات يعود فيها إلى أهل العلم الراسخين في العلم. وهذا يا أحبابي يوفق مثل هذا الصابرون، لأن الصبر على 3 أنواع أختم بها: أن تصبر على طاعة الله، تصبر على طاعة الله، وأن تصبر عن معاصي الله، تصبر عن معاصي الله. تشوف بعضها والفتن تقطع الليل المظلم، والله أقل الجوال اللي في جيبك، والله أنها فتن من أعظم الفتن، اصبر عنها، ابعدها عنك، حاول بكل ما تستطيع أن تبتعد عن الفتن، تمام. ثم الصبر على أقدار الله، لأن الله ذكر: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس، تصبر عليها. الصابر على هذه 3 أنواع، قال الله جل وعلا: يوم يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب، يعني الصدقة ب10 إلى 100 ضعف، والصلاة ب10 إلى 50 ضعف إلى 100 ضعف إلى أضعاف كثيرة. إلا هذا الأمر 3 أمور التي ليس فيها حد ولا عد. الأولى منها وهي الصبر، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. والثاني وهو الصيام، يعني إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. والثالث فمن عفا وأصلح فأجره ليس فيه عد ولا شيء، وإنما أجره على من؟ على الله. هذه 3 أمور. أقول يا أحبابي ختاما لهذه الكلمة المبسطة، أقول: من وقع في شيء مما مضى، هل يحق له أو يستطيع أن يوفقه الله لهذه الكرامات ال6؟ إي والله. يأتي ذلك الرجل الكبير في السن عند النبي صلى الله عليه وسلم وقد طاحت حاجباه وقد جاب الخويش كله، فيقول: يا رسول الله هل يغفر الله لي؟ قال: تشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله؟ قال: نعم. قال: يغفر الله لك؟ قال: غدراتي وفجراتي. قال: يغفر الله لك غدراتك ويغفر الله لك فجراتك ويغفر الله. الله غفور رحيم سبحانه وتعالى، بل يحب التائب، يحب التائب. من تاب محى الله عنه ذنوبه وخطاياه، إلا حقوق الآدميين فأنتم تعرفونها، ولكن ما بينك وبين الله. الله جل وعلا كما سمعتم في الآيات اللي قرأها لكم جزاه الله خير، الآيات هذه تدل على رحمة الله. من أسرف، إيش معنى أسرف؟ يعني تعدى الحد في الذنوب والمعاصي، ما سماها الله العاصي ولا سماها الله المسرف. ماذا قال؟ قل يا عبادي الذين، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. والله لو ذنوبك مثل الجبال تهاب وتبت إلى الله تاب الله عليك كل يوم بس أنك تقول سبحان الله وبحمده 100 مرة وتستقيم على دين الله. قال صلى الله عليه وسلم: من قال في يوم سبحان الله وبحمده 100 مرة غفرت ذنوبه وأن كانت مثل زبد البحر. بس الله في حقوق الآدميين، لأن هذا الديوان لا يغفره الله وهو مبني على المشاحة والأخذ والعطاء يوم القيامة. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لما يرضيه، وأسأله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم الاستقامة على دينه، استقامة صادقة خالصة لوجهه الكريم. أسأله جل وعلا أن يتقبل منا ومنكم وأن يغفر لنا ولكم ولوالدينا. اللهم من كان من والدينا حيا فمتعه بلباس الصحة والعافية، واختم لنا وله من هذه الدنيا بلا إله إلا الله. ومن كان منهم ميتا اللهم اغفر ذنوبهم واستر عيوبهم واجبر كسرهم، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد علماءنا وحكامنا ورجالنا وأمننا ونساءنا ومقدراتنا بسوء اللهم فأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميرا له ورد كيده في نحره. اللهم وفق لأمرنا ولي عهدي لما تحب وترضى، وارزقهم البطانة الصالحة وأبعد عنهم بطانة السوء يا رب العالمين. بيض الله وجوهكم على حسن الاستماع والإنصات. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.